إذاعة صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. صوت إريتريا الديمقراطية صوت من أجل إرساء قيم الحق والعدالة والديمقراطية في إريتريا. سلام الله عليكم مستمعينا الأفاضل، نحييكم من صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني لإريتريا، ونبدأ معكم بث برنامج اليوم والتي تتضمن فقراته حصاد الأخبار، تليه تصريح الهيئة التنفيذية حول التطورات الأخيرة في قضية ترسيم الحدود بين إريتريا وإثيوبيا، ثم حلقة جديدة من برنامج في حضرة الوطن. فإلى أولى فقراتنا والتي نستهلها بعناوين الحصاد. الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية تنعي المناضل جزاء كيداني مسؤول العلاقات الخارجية بجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. الهيئة التنفيذية تهنئ بمناسبة عيد الفطر المبارك. البرلمان الإثيوبي يقر تنفيذ اتفاقية الجزائر مع إريتريا بشكل كامل، والجبهة الشعبية لتحرير تيغراي تتحفظ والنظام الإريتري يوافق. احتواء المواجهات بين اللاجئين الإريتريين في إسرائيل. المناضل ميعاد أبو بكر بري في ذمة الله. من عناوين الحصاد إلى تفاصيله عبر صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. ببالغ الحزن والأسى ننقل إليكم خبر استشهاد المناضل البطل جزاء كيداني عضو الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية ومسؤول العلاقات الخارجية في مدينة غوتنبرغ السويدية يوم الثلاثاء في تمام الساعة 7 مساء بعد معاناة طويلة مع المرض. رحم الله الفقيد بقدر ما قدم لشعبه ووطنه، وألهم ذويه ورفاق نضاله الصبر والسلوان. الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية تتقدم جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية إلى الشعب الإريتري وعموم المسلمين في العالم بأصدق التهاني وأطيب الأماني بمناسبة عيد الفطر المبارك، راجية من الله أن يعيده عليهم بالخير واليمن والبركات. كما تتمنى أن يحتفل شعبنا بمثل هذه المناسبات بعد إسقاط النظام الدكتاتوري والتخلص من المآسي التي خلفها في البلاد، وقيام نظام ديمقراطي ينشر في ربوع وطننا الحبيب، والسلام والاستقرار والازدهار والعزة والرفعة. وكل عام وأنتم بخير. وافقت اللجنة التنفيذية للائتلاف الحاكم في إثيوبيا الجبهة الثورية الديمقراطية لشعوب إثيوبيا على التنفيذ الكامل لاتفاقية الجزائر التي وقعتها إثيوبيا مع إريتريا في العام 2000، وقرار لجنة الحدود التي شكلت لترسيم الحدود بين إثيوبيا وإريتريا. وجاء الإعلان في البيان الذي أصدره الائتلاف عقب اجتماع اللجنة التنفيذية والتي أكدت التزامها بتنفيذ اتفاقية الجزائر من أجل تحقيق مصلحة الشعبين كما جاء في البيان، كما أقر ذلك لاحقا البرلمان الإثيوبي. من جهة أخرى، وصف البيان الصادر عن الاجتماع الطارئ للجبهة الشعبية لتحرير تيغراي المنعقد من 3 وحتى 8 يونيو الجاري في مدينة مقلة عاصمة الإقليم قرار الائتلاف الحاكم حول الخلاف الحدودي مع إريتريا بأنه ذات عيوب أساسية،
وبالتزامن مع صدور هذا البيان تشهد بعض البلدات الحدودية بإقليم تيغراي ولا سيما المناطق المتنازع عليها احتجاجات شعبية رافضة لقرار الحكومة الفيدرالية الإثيوبية حول تنفيذ اتفاقية الجزائر وقرار لجنة ترسيم الحدود بين البلدين. وفي تطور لافت، وافق رأس النظام على العرض الإثيوبي وإرسال وفد لأديس أبابا للوقوف على الموقف الإثيوبي عن كثب. جاء ذلك في الكلمة التي ألقاها الدكتاتور في 20 من يونيو الجاري بمناسبة يوم الشهداء. وعلى الفور رحب رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد بالخطوة الإريترية. شهدت بعض المدن الإسرائيلية مواجهات دامية بين اللاجئين الإريتريين على خلفية مناوشات بين أنصار النظام ودعاة التغيير غداة ذكرى الاستقلال، استغل فيها للأسف التحريض على أساس الانتماءات الإقليمية، وقد أسفرت المواجهات عن جرح العشرات وقتل أعداد ليست بالقليلة. وتشير مصادرنا من هناك بأن هذه المواجهات جاءت على خلفية حالة العداء بين الطرفين التي ازدادت بعد وصول السفير الجديد والمتهم في تزكية الخلاف بين الجانبين باستخدام النعرات الإقليمية. وبالتالي تؤكد بعض المصادر من هناك بأن المواجهات الأخيرة بين الطرفين كانت تتويجا وانسجاما مع ما ظل يبثه السفير الجديد للنظام وأدواته من نعرات وأحقاد. الجدير بالذكر فإن العقلاء ورجال الدين الإريتريين تمكنوا من احتواء موجة العنف تلك، حيث تصدوا بقوة لهذا السلوك غير المسؤول من طرف سفير النظام وأنصاره من خلال تنظيم لقاءات جماهيرية عديدة دعوا فيها إلى ضبط النفس ونزع فتيل الأزمة والتأكيد على أنها مفتعلة من قبل أدوات النظام عن طريق إقحام الانتماءات الإقليمية، كما دعوا إلى وقف الثأرات مؤكدين على ضرورة تقديم المجرمين إلى العدالة وقبول اعتذار المشاركين في المواجهات المغرر بهم من قبل النظام. كذلك أكد رجال الدين على تقصيرهم الكبير في مواجهة النظام وفي تعزيز الوحدة الوطنية، ولا بد من تدارك ذلك وقول الحقيقة من أجل إنهاء حالة التيه واللجوء والمعاناة التي يتعرض لها شعبنا في ظل النظام الدكتاتوري. وبهذه الجهود الوطنية المخلصة تم احتواء أزمة كادت أن تسيل دماء الآلاف بين أبناء شعبنا في إسرائيل. توفي المناضل ميعاد أبو بكر في 6 من يونيو الجاري بمدينة كسلة. التحق الشهيد بجيش التحرير في عام 1976 من مناطق جنوب شرق عصب بإقليم دنكاليا، وقد عمل الشهيد في المجال الصحي حيث كان طبيب فصيلة في اللواء 64 بقيادة المناضل حسين خليفة. وعقب انسحاب جيش التحرير من الميدان استقر به المقام بمدينة كسلة عضوا بفرع جبهة التحرير الإريترية المجلس الثوري، ثم في المؤتمر الوطني، وعضوا في جبهة الإنقاذ الوطنية الإريترية حتى تاريخ استشهاده. وتتقدم جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية بأحر التعازي وأصدق المواساة لأسرة الفقيد ورفاق دربه وأصدقائه، ورحم الله الراحل ميعاد بقدر ما قدم لوطنه وشعبه.
الديمقراطية، صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. صوت إريتريا الديمقراطية صوت من أجل إرساء قيم الحق والعدالة والديمقراطية في إريتريا. صوت إريتريا الديمقراطية صوت من لا صوت لهم من المكبلين والمكممة أفواههم، من الأبطال القابعين في غياهب السجون في باطن الأرض وخارجها. صوت يعبر عن آهات ومعاناة المواطنين المحرومين من العدالة. صوت يعبر عن آمالهم وتطلعاتهم في مستقبل مشرق. صوت إريتريا الديمقراطية صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. تصريح صحفي من الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. كنا قد عبرنا في التصريح الصحفي الصادر بتاريخ 8 يونيو 2018 عن موقف تنظيمنا المرحب بالخطوة الإثيوبية بموافقة الائتلاف الحاكم على تنفيذ اتفاقية الجزائر وقرار مفوضية ترسيم الحدود بين إريتريا وإثيوبيا. وتساءلنا في الوقت نفسه عن الكيفية التي سيتعاطى بها النظام الدكتاتوري في أسمرة مع هذه الخطوة إيجابا أم سلبا. وبصرف النظر عن الضغوطات التي مورست على النظام أو الوعودات التي تلقاها للتفاعل مع القرار الإثيوبي الأخير، فقد أعلن في 20 يونيو الجاري رأس النظام قبوله بالعرض الإثيوبي واعتزامه إرسال وفد إلى إثيوبيا لمناقشة القرار الإثيوبي، الأمر الذي نعتبره موقفا إيجابيا. وفي الوقت الذي نرحب فيه بهذه الخطوة التي نأمل أن تضع حدا للنزاع الحدودي القائم بين البلدين وتعزز من السيادة الوطنية الإريترية، لا سيما مع بلد له تاريخ حافل بالمشكلات مع إريتريا، إلا أنه يساورنا الشك بأن يمضي النظام الإريتري إلى نهاية مشوار السلام هذا، نظرا لطبيعته المناوئة للسلام الداخلي أو الخارجي. وعليه فإننا وكثير من القوى الوطنية نخشى في أن يتخذ النظام الدكتاتوري في المستقبل سلوكا من شأنه عرقلة عملية السلام. وما يدفعنا لذلك هو إذا مضت إثيوبيا في تنفيذ بنود اتفاقية السلام بالجزائر وقرار مفوضية ترسيم الحدود، فإن النظام الإريتري سيفقد بلا شك الورقة التي ظل يستخدمها لفرض التجنيد القسري المفتوح الأجل على شبابنا ووقف عملية التنمية والسلام، فضلا عن تعطيل العملية الدستورية واحترام حقوق الإنسان والانفتاح السياسي على الشعب وقواه السياسية. وانطلاقا من هذا الفهم نود التأكيد للقاصي والداني حرصنا القوي على إرساء دعائم السلام بين إريتريا ودول الجوار وعلى رأسها إثيوبيا، والتأكيد على أهمية ترسيم الحدود بين البلدين وفقا لما قررته الاتفاقيات الموقعة بينهما وقرارات الجهات الدولية المعنية كمدخل لاستتباب السلام بينهما، إلا أنه من الصعوبة بمكان استتباب الأمن والسلام والاستقرار في المنطقة دون تحقيق السلام والاستقرار الداخلي في إريتريا. وبناء عليه فإن قوى التغيير في إريتريا تتطلع من حكومات المنطقة والدول والمنظمات المحبة للسلام والحرية والعدالة أن تساند الشعب الإريتري في نضاله العادل من أجل التحول الديمقراطي في بلاده. الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية، 21 يونيو 2018. هلينا ينبرك أبينا قنم برتو بلهبتنا وإيدينا كلتم شعبنا تتلولي أزيما أكو ينتم قنحونا قل خضرا هلينا هلينا ينبرك أبينا قنم برتو بلهبتنا وإيدينا قلتم شعبنا تتلولي أزيما أكو ينتم قنحونا قل عدنا هلينا
بهيت سدته كأرقق وحافسا بالجربة أكيد أزال برودي عرفا أمر تاريخ أطن أشواك أترفا وانطر لك با محبركم لباع الأمان كارفا أما من تتهاجينا تحازيكنا أبحازي شعبنا يمكم يهلا لحكمة قبو وقادي أما من دي بلسنا تحازيكنا أبحازي شعبنا يمكم يهلا لحكمة قبو وقادي حر رحمتكم ينقبي ربيت كل سرادي أقل أمانة دلنا قولنا ينبدل حنادي يلا بعدنا نبر خليت الناس رادي وكم حدكم تحلموا ينعقلوا لسانكم وينقلكم زمو يتحلموا ينقلكم وكم حدكم تحلموا ينعقلوا لسانكم وينقلكم زمو وتفانيكم من حدي خدامي تعلموا وراكم اللي بديكم يسمعون السلموا من داكم وآسركم لأبابكم كمكموا حواني يكون شعبنا وديك أوريل التنكار إريتريا ودنانا لكل نادي بانك أكار حواني يكون شعبنا وديك أوريل التنكار إريتريا ودنانا لكل نادي بانك أكار ساعات قروي نسمع لكلا نقبي ونحسى ما هرحبنا ولادا تعمادد وتسكى أستعدي بوك أشكر خيرا وفتلاق نركا قلعدنا هلينا ينبرك أبينا قلنا مبركو لحبة ودينا الكم شعبنا الدولة ديما وكو ينتم قلعونا قلعدنا هلينا ينبرك أبينا ينبرك أبينا أبينا ينبرك أبينا هلينا قلعدنا هلينا عجايب أمام قعدت من مدر وحست بس حد بشفر جبورينا ومستقر أزيمة دي ما يتحسبهم بالله لنا يبدير لك كله وواقعنا نخجله أكيد قلوب شعبنا الأمما تاريخ بدير داقما حقا ودو تاقما وحست بس حد بشفر جبورينا ومستنكر أزيمة دي ما يتحسبهم كله لنا البديل لك كله واقع
شلالي حليب بسر غنبو يو شلالي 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 في حضرة الوطن. في حضرة الوطن برنامج يتناول مكانة الوطن وما يمثله من تطلعات وآمال للأفراد والشعوب والأمم، وما يعتري تلك التطلعات والآمال من التحديات، ومع ذلك لا بديل عنه. وطني أيها المجد الأبي، جبالك صدور أمهاتنا شامخة تباهي بك، وسهولك حضن جد الحنون، كل ما فيك يا وطني جميل. حتى سموم القهر وظلم أخ أو قريب لا يبعدني عنه، فأنت خيمة زماني وهدوء بالي ووسادة أحلامي. نجدد التحية والترحاب بكم مستمعين الأفاضل، وندعوكم لمتابعة حلقة جديدة من برنامج في حضرة الوطن. بلادي مزرعة لحضرة الرئيس، يسهر طوال الليل عند بابها، ويجمع الإيجار من سكانها، ويطلب الزواج من نسوانها، ويطلق النار على الأشجار والأطفال والعيون. هذه البلاد كلها مزرعة شخصية لحضرة الرئيس، سماؤها، هواؤها، نساؤها، حقولها المخضوضرة، كل البنايات هنا يسكن فيها حضرة الرئيس، كل الشبابيك عليها صورة حضرة الرئيس، كل الميادين هنا تحمل اسم حضرة الرئيس. الرئيس يقيم في ثيابنا، في ربطة الخبز، في زجاجة الكولا، وفي أحلامنا المحتضرة.
بلاد مهجورة مهجرة لم يبق فيها فأرة أو نملة أو جدول أو شجرة، لا شيء فيها يدهش السياح إلا الصورة الرسمية المقززة لحضرة الرئيس في جمارك المطار، في غرفة الجلوس، في الحمام، في المرحاض، في قصوره الشامخة الباذخة المصورة. ما من جديد في حياة هذه البلاد المستعمرة، فحزننا مكرر وموتنا مكرر. طالت غربتي واستنزف اليأس عنادي وفؤادي، لما فيه الشوق حتى بقي الشوق ولم تبق فؤادي. أنا حي ميت دون حياة أو معادي، وأنا خيط من المطاط مشدود إلى فرع ثنائي أحادي، كلما ازددت اقترابا زاد في القرب ابتعادي. أنا في عاصفة الغربة نار يستوي فيها انحيازي وحيادي، فإذا سلمت أمري أطفأتني، وإذا واجهتها زاد اتقادي. ليس لي في المنتهى إلا رمادي، وطنا لله يا محسنين حتى لو بحلم. أكثير هو أن يطمع ميت في الرقاد؟ ضاع عمري وأنا أعدو فلا يطلع لي إلا الأعادي، وأنا أدعو فلا تنزل بي إلا العوادي. كل عين حدقت بي خلتها تنوي اصطيادي، كل كف لوحت لي خلتها تنوي اقتيادي. غربة كاسرة تقتاتني لم تعد بي طاقة والجوع زادي. بلادي مأوى اليتامى وأرض القبور، أتى الغيث وانحل عقد السحاب، فروى ثرى جائعا للبذور، وذاب الجناح الحديد. على حمرة الفجر تغسل في كل ركن بقايا شهيد، وتبحث عن ظامئات الجذور. وما عاد صبحك نارا تقطع غضبي، وتزرع ليلا وأشلاء قتلى، وتنفث قابيل في كل نار يسف الصديدا. وأصبحت في هدأة تسمعين نافورة من هتاف لديك يبشر أن الدجى قد تولى، وأصبحت تستقبلين الصباح المطلة تبرقع أصداءها بالرمال. بماذا ستستقبلين الربيع؟ ببقايا من الأعظم البالية لها شعلة رشة الدالية. تعير العناقيد لون النجيع، وفي جانبي كل درب حزين. عيون تحدق تحت الثرى، تحدق في عورة العاجزين. لو تستطيع الكلام لصبت على الظالمين حميما من اللعنات من العار.
من كل غيظ دفين. ربيعك يمضغ قيح السلام، بيوتك تبقى طوال المساء مفتحة فيك أبوابها، لعل المناضل بعد انطفاء اللهيب وبعد النوى والعناء يعود إلى الدار، يدفن تحت الغطاء جراحا يفر إليه الصغار، ترفرف أثوابها يصيحون بابا، فيفطر قلب المساء. وماذا حملت لنا من هدية؟ غدا ضاحكا أطلعته الدماء. وكم دار في أقاصي الدروب القصية مفتحة الباب تقرعه الريح في آخر الليل قرعا، فتخرج أم الصغار ومصباحها في يد أرعش الوجد منها، يرود الدجى ما أنار، وهي تصغى وترهف سمعا. وما تحمل الريح إلا نباح الكلاب البعيد، فتخفت مصباحها من جديد. ولما استرحنا بكينا الرفاق، وها أنت تدمع فيك العيون وتبكين قتلاك، فاستفاق بك الحزن عاد اليتامى يتامى. سلاما بلاد الثكالى بلاد الأيامى، سلاما سلاما. بسمت النور في ثغور الجراح، أنت قبل الصباح نجم الصباح. كلما لحت في خيال الطواغيت وألهت مرقد السفاح، ذاب قيد على اللظى وتراخت قبضات على حطام السلاح، واختفت كالأظلام تنحل في النار وجوه تحف بالأقداح. كلما لحت هلل الشعب يبث ابتهاجه في النواح، وتحدى الطغاة بالساعد المفتول من عامل ومن فلاح. كان في غفوة فلما ملأت النوم في مقلتيه بالأشباح، هب غضبان يهمز الثأر بالثأر ويمشي على لهيب الكفاح. يا عيون الجراح لولاك ما امتدت عيون إلى الستار المزاح، تبصر الظلم عاريا والطواغيت كأوراق دوحة في الرياح. جرد البغي خنجرا في دجى الليل وأهوى على الحمى المستباح، فاهتدت أمة على لمعة النصل واستضاءت بسمة من شهيد، ومشت فوق معبر من جراح عربد الثأر. فانهضي يا ضحايا وانظري هل ترين إلا ثكالى وأياما يضربن راحا براح، وانظري ما يزال جلادك الجبان فوق الثرى طليق الجناح. واسألي قبر عواتي المحزون ما ذنب هذه الأرواح. عواتي يا نشيد البطولات مدمن قبرك المدمي بيمناك، فما زلت حامل المصباح. أنت مزقت ظلمة الليل بالنور، فلا تهنأ مقلة السفاح.
ورفضنا كل ظلم واقع فينا، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، وأعلناها ثورة في الواحد والستين. أعلناها ثورة في الواحد والستين. نحن المشارق أصعدناها، نحن المشارق أصعدناها، نحن السجون قد دخلناها، نحن السجون قد دخلناها، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، نحن العذاب شربنا، كنا من أجل مصلحة كنا من أجل مصلحة الملايين، كنا من أجل كل هدفين، كنا من أجل كل هدفين، ورفضنا كل ظلم، ورفضنا كل ظلم وأخفينا، وأعلناها ثورة في الواحد نحن المشارق أصعدناها، نحن المشارق أصعدناها، نحن السجون قد دخلناها، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، نحن العذاب شربنا، كنا من أجل مصلحة الملايين، نحن المشارق أصعدناها، نحن المشارق أصعدناها، نحن السجون قد دخلناها، نحن السجون قد دخلناها، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، من أجل أنبى الأهداف، نحن العذاب شربنا،
على تكالب الأعداء. شعبي الذي ثار في 61، شعبي الذي ثار في 61، لاح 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 على العمر انتصاره المبين. قولوا معي لاح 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 على العمر انتصاره المبين. كنا من أجل مصلحة الملايين، كنا من أجل كل الكادحين، كنا من أجل كل الكادحين. ورفضنا كل ظلم واقع فينا، رفضنا كل ظلم وأعلناه أعلناه وأعلناها ثورة في 61. وأعلناه أعلناه وأعلناها. قال العامل الأمة قد دمت طويلا، قال العامل الأمة قد دمت طويلا. قال الفلاح أخته قد عشت ذليلا، قال الأخته قد عشت ذليلا. قال الراعي أبدا قد عشت أسيرا. قالوا هيا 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 نبحث عن فجر جديد. كنا من أجل مصلحة الملايين، كنا من أجل الملايين، كنا من أجل كل، درنا من أجل. ورفضنا كل ظلم واقع فينا، ورفضنا كل ظلم واقع فينا. وأعلناه وأعلناها. بهذا مستمعينا الأفاضل نصل بكم إلى ختام برنامجنا لهذا اليوم، وإلى أن نلتقي بكم مرة أخرى دمتم في أمان الله.